هذا هو اللي منوض الروينه ومنوض الضجة 3 ايام هذه. هذا التليفون هذا علاش الثمن ديالو هو اللي منوض الضجة وال promotion ديال الشركة. في هذا الفيديو هذا غنقول لك عاوتاني لاول مرة ولا ثاني مرة، غنقول لك راس المال ديال التليفون وغنقول لك شحال رابحين في هذا التليفون، غنقول لك نيشان وانت حكم في les commentaires وقول لي الراي ديالك في ال commentaire. علاش الناس كيجيو عندي درت فيه ثمن زوين تبارك الله، لقى واحد الاقبال زوين، ولكن كاين بعض les commentaires وبعض الناس علاش كاين هذا التليفون بقل. هذيك النهار شرحنا لكم ولكن ما تعمقناش في الشرح. هاد الهوترون تاع هذه الشركة ديال انفينكس دارت واحد ال promotion واعرة ناقصه شي 250 300 درهم في التليفون، وهاد ال promotion هادي لقات الاقبال، ولكن كاين في بلايص اخرين كاين اثمنه اقل. انا دابا غنوريك شحال مخلص التليفون وحكم اسيدي. هاد الشيء اللي كنقول لك حيت كاينه السلعة ديال برا موجودة حتى هي بحال هكا، بحال هاد التليفونات بحال هكا، ما كاينش هي شي علامة نقدروا نعرفوا بها ولا لا، ولكن راه كاينه السلعة ديال برا الخوت كاينه. اجي اول حاجة اجي شوف معايا ال Hot 30. كاينه بعدا، كاينين جوج ديال النسخ، 256 و 128. تبارك الله بعدا راه خرجت ال Hot 30، راه بقات عندي غير الكراتينه هذه اللي بقات اللي شفتو في الفيديو، وبقات البركة هذه. اجي نوريك اخويا شحال مخلصة. عاوتاني ما كنبغيش نخرج لكم بالتليفون شحال مخلص، ما كنبغيش، لان كتكون واحد البركة صافي مستورة كتقدم داكشي ناضي. اجي تشوف هنا واش نديرو ورقة وستيلو. هي شوطر ديال الكارطون، الخير كيطيح. اجي ها هو، قول لي يا سي، شوف هنايا، قول لي ال Hot 30 ال 256 و 128، هذا راه مخرج الشركة ديال انفينكس. انا ال 128 اللي كنبيع لكم ب 1200، ها الخوت شحال مخلص. ناقص عندنا واحد ال pourcentage الخوت اللي خفيف، واحد ونص بحال هكاك اللي ناقص، تقريبا كيطيح علينا ب 1140، 1135. هيا 1135، 1135 شحال عندنا بها؟ بعنا ب 1200 درهم. هادشي باش مخلص الخوت الجمله، انا ما كاينش شي حاجة اقل، كنبيعو ب 1200. شحال معاك؟ 65 درهم اللي كناكل معاك في التليفون، فهمتي؟ هنايا شوف ال Hot 30 1208 كيطيح ب 70، كنبيعو ب 1350. كاينه فيه شحال السي؟ كاينه فيه شي 70 درهم، 80 درهم، لا معاك شي 80 درهم. في 256 كناكل معاك 200 80 درهم. وكاينين اسيدي دابا انت فهم، انا قلت لك شحال مخلصة وكتجي كتقول لي قل من راس المال، قل من راس المال. انت غفهم فهم فهم. كاين شي واحد الخوت في المغرب اولا في التجارة كيبيع لك بقل من راس المال؟ راه ما كايناش الخوت. ديك السلعة راه كتعرض علينا شحال من مرة الخوت، هاد الشركة هادشي ديال برا كيتعرض علينا مرارا وتكرارا، ولكن ما كنبغوش نخدموا فيه لانه ما كاين la garantie لا والو. رجع عندك الانسان اش غدير معاه؟ هادشي ما كتوضحوش باش التليفون. ها راس المال الشركة ديال انفينكس اللي مخرجاه، انا راس المال كاين في بلايص اخرين قل من راس المال. اذا اوتوماتيك عرف ان الشركة ديال برا هذيك. ملي كتاخذ التليفون دير غير logique، دير غير logique، كيتباع في بلايص بواحد الثمن واحد البلاصة، فهمتي؟ اذا الخوت هذا هو الثمن الحقيقي ديال الجملة والثمن باش كنبيعوه. راه باقي العرض عندنا مستمر الخوت، سالات هاد الكمية نجيبو كمية اخرى. ل 256 كدير 1350 و 128 1200 درهم. اذا هادشي راه واضح الخوت وباين المعقول فين كاين وباين فين كاين. شوف لا ما نقويو الهضرة بزاف، راه باين هادشي اللي كاين الخوت، وتبارك الله عليكم.